اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. نشكر الناس اللي كيدعمونا وكيشاركوا معنا في هذه القناه، نشكركم جزيل الشكر. اليوم ان شاء الله عندنا لكم واحد الوصفة، هي الكفتة بالسوجه والقرفه والسكينجبير. نقدموا لكم المقادير. عندنا فلفله، عندنا البصله، عندنا نص فلفله حمراء، عندنا ورق سيدنا موسى، عندنا الخبز فازك، عندنا الثومه، عندنا البيض، عندنا هذه باش غنزين الكفتة ديالنا، عندنا عطريه. بسم الله على بركة الله. نخوي الزيت، عندنا نص كاس الزيت الرومية ونص كاس ديال البلدية. بصله، عندنا الثومه، جوج ثومات، صحة تغلي. صافي دابا بعدا الا كتغلي شوية ولا فيها شوية الملحة، نص معلقه سكينجبير، شوية ديال البزار لان تكون عندنا الصوخه ان شاء الله. وصفه كتجي جديدة نصحى. عندنا الخبز فازك تندير واحد شوية، عندنا مايزينا تندير واحد 3 معالق. هنا دري هاد الوصفة فيها بزاف ديال القوام. عندنا سكينجبير، عندنا شوية ديال البزار، عندنا بيضة حتى كنحطيوها، فلفله حمراء، كنبداو نخلطو باش كنوجدو على ما تشحرنا الفلفله. نخلطوها مزيان. زدنا فيها شوية الملحة، وزدنا شوية ديال القرفه، وزدنا شوية ديال مايزينا باش تجينا مزيانه. نحركو هادي. نبقاو شوية نعجنو فيها حتى تعطينا هكا صريه وجدات. كورين دابا نكورو هكا هكا تمشي الوصفة ديالنا ان شاء الله. دابا تبقى تشحرنا الفلفله والبصله والثومه، غادي نلف عليها السوجه، شوية الماء، قرفه، غنخويو السوجه. قالوا معايا حيت هاد الوصفة فيها بزاف ديال القوام. وصفه هائلة. واحد المقيطه السوجه. الصلصه، واحد النقيطه ديما باش خصنا هنا المرقه قهويه. هو الكل خصو يغلي. هنا واحد شوية. كتجي هائلة. نقدموها لكم دابا ان شاء الله. شاركوا معنا. غنزينوها بالبيض من الفوق. نتمنى ترقكم هذه الوصفة الهائلة، تشاركوا معنا ونديو معنا بالشفاء، وشكرا على المساندة ديالكم وعلى التعاون معكم، التعاون ديالكم معنا. والسلام عليكم ورحمة الله.